السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا والله العظيم مشتاق لكم كلش، وانا اسف على عدم التفاعل، بس والله العظيم تعبان وتعرفون انتم دوام. شكرا على هذا تفاعلكم الجميل، تفاعلكم الراقي، وانا اشكركم كلش من كل قلب على هذا التفاعل. وان شاء الله من اليوم راح اكون متفاعل لكل شخص كان يتفاعل وياي، وحتى ما متفاعل وياي راح اتفاعل وياه. بس اطلب منكم شغله واحده، انا قاعد ادخل الكل مقطع اعطي like وتعليق، حتى المقطع ما يعجبني انطي like. اطلب من يمكم من ننشر مقطع مثل ما تعلقون تخلون like. يعني ليش هسه انا قاعد ادخل بكل مقطع اخلي like؟ والله العظيم كل مقطع ادخل له اعلق له اخلي like، وقاعد اعلق ثلاث تعليقات على مود اخاف ما يطلع التعليق ما يظهر. وانا طبعا والله العظيم كلش اشكركم على هذا التفاعل الجميل، تفاعلكم الراقي، واروح لكم فدوة، ولا تصدقون اعوفكم فد يوم لو اعوف القناة. والله العظيم ايش قد قاعد اتعرض يعني الشغلات مو حلوة، بس ما اقدر اعوفكم والله العظيم. وشكرا على هذا تفاعلكم الجميل مرة اخرى، واروح لكم فدوة. اهم شي اشتراك بالقناة زائد like زائد تعليق، وانا احبكم واموت عليكم. okay عيني، يلا bye bye.